بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alors, on va continuer avec ce chapitre. Aujourd'hui, on va voir ce qu'on appelle l'algorithme d'ordonnancement SGF. En anglais, Shortest Job First. En français, plus court temps d'exécution en premier. Alors, cet algorithme choisit de façon prioritaire les processus ayant le plus court temps d'exécution sans réellement tenir compte de leur date d'arrivée. أقول هذا الالغوريثم هو كيعتمد أساسا على المدة ديال لو تريتمون ديال ليكزيكسيون ديال البروسيسوس داخل البروسيسور. يعني هو ما كينتابش الوقت الوصول كما شفنا مع الالغوريثم فيفو ou bien FCFS first come first served ou bien first in first out. هذاك الالغوريثم الاول FCFS ولا الفيفو هو كيعتمد اساسا على اول من وصل هو اول من سوف يعالج. هنا المعالجه بالنسبه مع الالغوريثم SGF shortest job first كتكون كتعطى الاولويه اللي عنده المده ديال ليكزيكسيون ديال المعالجه كتكون قصيره. يعني اذا كانت مده المعالجه قصيره هو اللي من كتعطى الاولويه. نعطيكم مثال في المره الفايته هنا، وهذا المثال فعلا كيفرق لنا بين الالغوريثم الاول اللي هو فيرست كام فيرست سيرفد وهذا الالغوريثم الثاني اللي هو شورتست جوب فيرست. قلنا واحد السيرفيس مثلا حانوت فيها تجاره، جاي واحد الزبون باغي يشري واحد القائمه فيها مجموعه طويله ديال المنتوجات. فاذا به يعني نقولوا عدد ديال 50 ولا 30 ولا 40 منتج ولا منتوج. اذا جاي واحد بعد منه باغي يشري مثلا جوج حاجات ولا حاجه واحده، يعني شيء واحد ولا جوج ديال الاشياء. مثلا باغي يشري غير بيضه او لا جوج بيضات او لا فرماجه. فالحانوت يعني صاحب الدكان صاحب المحل الا كان كيتعامل بالالغوريثم فيرست كام فيرست سيرفد غادي يخدم مع هذاك الزبون الاول اللي باغي داك العدد الكبير ديال المنتوجات ولا ديال الاشياء في هذيك الحانوت، غادي حتى يسالي مع هذيك ال50 ولا المهم العدد ديال الاشياء اللي طالبها. عاد غادي ينتقل لهذاك اللي باغي فرماجه حاجه واحده ولا جوج حاجات. صافي. الا كان صاحب الدكان يتعامل بالمنطق ديال الالغوريثم شورتست جوب فيرست، في الوقت فاش كيوصل هذاك الزبون الثاني واخا هو كان كيخدم مع الزبون الاول اللي طالب منتوجات اللي هي كثيره، عدد كثير ديال المنتوجات، كيسولو تيقول له شنو بغيتي انت بعدا. اوكي. الا قال له يعني مثلا كيقول له انا بغيت غير فرماجه ولا بغيت غير حاجه واحده ولا جوج حاجات مثلا، اوتوماتيكمون كيوقف العمل مع الزبون الاول وكيتجه مباشره للزبون الثاني، كي يعطيه داكشي اللي بغا وكيكمل مع الزبون الاول، يعني داكشي اللي بداه معاه في الاول. فاهمين؟ اذا فيرست كام فيرست سيرفد يعني الالغوريثم اف سي اف اس. دونك هو اي زبون دخل ولا اي بروسيسوس يدخل كيعالجو حتى كيساليه، يعني ثم كيعتمد على الاولويه اللي وصل الاول هو اللي كيتعالج الاول. في الشورتست جوب فيرست لا، دونك كيعتمد على المده يعني ديال المعالجه، المده اللي كيتطلبها كل بروسيسوس. البروسيسوس اللي كيتطلب مده اقصر هو اللي كتكون عنده الاولويه. ولكن غادي نشوفوا من بعد باللي كذلك حتى هو فيه جوج ديال الانواع. كاين واحد النوع سون ريكيزيسيون وكاين نوع ثاني افيك ريكيزيسيون غادي نشوفوه.
Dans cet algorithme, les différents processus sont rangés dans la file d'attente des processus prêts selon un ordre croissant de leur temps d'exécution ou bien cycle de calcul. Alors, هنا كنأكدوا الهضره اللي كنقولوا باللي في هذا الالغوريثم اللي هو shortest job first SGF shortest job first automatiquement les algorithmes كلهم ou bien عفوا les processus كلهم كيتجمعوا في لا فيل داتونت وكيترتبوا على حساب بواحد لوردر كرواسون على حساب يعني يعني المده ديال ليكزيكسيون يعني من الاصغر حتى للاكبر اللي كيتطلب البروسيسوس اللي كيتطلب مده ديال معالجه قصيره كيكون هو الاول كيتبعوا اللي كبر منه وهكذا حتى الاخر واحد اذا كيترتبوا على حساب المده الزمنيه اللي كيتطلبها كل بروسيسوس باش يسالي المعالجه ديالو فين في لافيل كما قلنا في لافيل داتونت لان البروسيسور فاش كيبغي يدير يعني ليكزيكسيون ديال شي بروسيسوس كيهز يلقى في لافيل داتونت اول واحد اللي عنده اقصر مده يعني كيطلبها في ليكزيكسيون هو اللي كيسبق متفقين فوالا اذا هذا من حيث يعني معطيات عامه على هذا دابا الا بغينا نشوفوا لي ريغل ريجيسون cet ordonnancement sont, ou bien qui règne, ou bien qui régit, voilà, dans cet ordonnancement. Donc, les règles régissant cet ordonnancement sont. شكون هما هاد لي ريغل اللي يعني كتكون في هاد l'ordonnance, في هاد l'algorithme d'ordonnancement اللي هو SGF. Quand un processus est prêt à s'exécuter, il est inséré dans la file d'attente des processus prêts à sa position appropriée. دائما نؤكد نفس الكلام لانه فاش كيكون واحد البروسيسوس في الحاله ديال بري كيمشي كيترتب في لا فيل داتونت في واحد البلاصه في واحد البوزيسيون ابروبريي سولون اش سولون المده اللي كيطلبها ديال ليكزيكسيون اذا كان كيطلب مده ديال ليكزيكسيون قصيره كيكون يعني هو من الاوائل كانت مده اكزيكسيون اطول ولا طويله كيمشي للبلاصه يعني في الخلف يعني كيتريطا في لا فيل داتونت ولا كتكون البوزيسيون ديالو الوضعيه المكان ديالو في لا فيل داتونت على حساب دائما كما قلنا المده ديال ليكزيكسيون اللي كيطلبها كل ما كانت المده ديال ليكزيكسيون اللي كيطلبها قصيره كل ما كيكون يعني في لا تيت ديال لا فيل داتونت والعكس بالعكس كل ما كانت المده ديال ليكزيكسيون طويله الا وكيترتب يعني في الاخر في الكيو ديال لا فيل داتونت ثاني شيء هنا في لي رègles quand le processeur devient libre il est assigné au processus se trouvant en tête de la file d'attente des processus prêts. Ce processus possède le plus petit cycle processeur. Si deux processus ont la même longueur de cycle, on applique dans ce cas l'algorithme first come first served, ou bien FIFO, first in, first out, ou bien en français, le premier arrivé, premier servi. إذن هنا تنقولوا باللي فاش البروسيسور كيولي ليبر يعني سالا تريتمون وخصو يدخل واحد بروسيسوس اخر باش يتريتيه اوتوماتيكمون شكون بروسيسوس اللي كيدخل باش يتريتا في البروسيسور اللي البروسيسوس اللي كيدخل هو البروسيسوس كما قلنا هنا اللي كاين في لا تيت في الراس ديال لا فيل داتونت يعني اول واحد مرتب يعني في لا فيل داتونت كاول بروسيسوس على حساب لا دوغي ديكزيكسيون ديالو دونك يعني كتكون عنده دوغي ديكزيكسيون قصيره اوتوماتيكمون كيترتب في الاول ديال لا فيل داتونت اوتوماتيكمون هو اللي كيتريطا الاول ولا يعني فاش كيبغي البروسيسور ياخذ باش ياخذ يعني البروسيسوس اللي غادي اكزيكوتي بعد ما كيكون ليبر خوا البروسيسور اوتوماتيكمون كياخذ اول واحد مرتب في لا فيل داتونت وهذه المساله راه ديجا هضرنا عليها علاش لانه كما قلنا هذا لو بروسيسوس il possède un plus petit cycle processeur يعني عنده مده ديال ليكزيكسيون كتكون مده قصيره دابا هنا فوقاش كيكون عندنا واحد الاشكال صغير
هو الا كانوا ماشي اشكال ولكن يعالج بطريقه معينه اللي هي بالفيرست كام فيرست سيرف قلنا. دونك الا كانوا جوج ديال لي بروسيسوس عندهم نفس الوقت ديال ليكزيكسيون، نفس الوقت ديال ليكزيكسيون، شنو كنديروا في هذه الحاله؟ هذه الحاله كنرجعوا كنطبقوا المبدا ديال الالغوريثم فيرست كام فيرست سيرف. الا كانوا عندهم نفس المده الزمنيه ديال ليكزيكسيون اوتوماتيكمون كنشوفوا شكون فيهم اللي سبق الاول، شكون فيهم اللي وصل للاول هو اللي كيتيكزيكوت. اوكي، بل هنا في هذه الحاله هذه الا كان مثلا واحد البروسيسوس كيتيكزيكوتا، هذه يعني الوضعيه الثانيه اللي غادي نشوفوا، ولا الوضعيه اللي كيستعملها هذا شورت جوب فيرست مع ما يسمى افيك ريكيزيسيون، يعني مع فاش كيطلق غادي نشوفوا باللي كاين كيكون خدام في واحد البروسيسوس وكيطلقوا. علاش؟ لان جا واحد البروسيسوس اخر اللي هو اقصر منه، وهذاك البروسيسوس الاول كيكون تعالجت فيه واحد المده معينه وبقات واحد المده اخرى. مثلا الا جا واحد البروسيسوس اخر وعنده نفس المده اللي بقات لذاك البروسيسوس الاول، شنو كيوقع في هذه الحاله؟ اوتوماتيكمون واخا هذاك الثاني اللي جا حتى هو عنده نفس المده ديال داك الاول، اش كنديروا؟ كنرجعوا لهذاك الاول اللي كان بادي ليكزيكسيون. علاش؟ لانه كما قلنا هنا خصنا نطبقوا المبدا ديال الالغوريثم فيرست كام فيرست سيرف، وهذا الشيء غادي يوضح لنا اكثر فاش غادي نخدموا في ليكزارسيس ولا في لي زيكزامبل ديال هذا الالغوريثم. لانه دابا حنا كنهضروا اوتوماتيكمون ما كتبانش مزيان، ولكن يعني غادي نحاولوا ناخذوا هنا غير واحد النسبه مئويه اللي غادي تساعدنا في لي زيكزامبل باش ما تكونوش يعني جاهلين كلشي. اذا قلنا سي دو بروسيسوس اونت لا ميم لونغور دو سيكل، يعني عندهم نفس المده ديال ليكزيكسيون، اوتوماتيكمون كنجيو كنابليكيو الالغوريثم فيرست كام فيرست سيرف، يعني شكون فيهم اللي وصل الاول هو اللي غادي يتطبق الاول. اوكي، ولا هو اللي غادي يمشي يعني ليطا الو الاول. متفقين؟ Si le système ne met pas en œuvre la réquisition, voilà. يعني راه قلنا باللي في الاس جي اف غادي يكون عندنا جوج ديال لي سيستيم. كاين ان سيستيم كي مي اون اوفر لا ريكيزيسيون اي ان سيستيم كي نو مي با اون اوفر هاد لا ريكيزيسيون. يعني كاين واحد كيدير لا ريكيزيسيون وواحد ما كيديرش لا ريكيزيسيون، وغادي نشوفوهم بجوج. Donc, si le système ne met pas en œuvre la réquisition, le processus élu relâche le processeur s'il se termine ou s'il demande une entrée-sortie. Alors, يعني الا كان لو سيستيم ما كيديرش ديك لا ريكيزيسيون اللي قلنا، اي بروسيسوس كان كيتعالج في البروسيسور ما كيخرج من البروسيسور حتى كيسالي المعالجه ديالو، كيسالي المده ديال ليكزيكسيون ديالو كامله، واخا جاو دوطخ بروسيسوس اللي هما اقل منه. يعني بحال كنوليو هنا بحال الا في المبدا ديال الفيرست كام فيرست سيرف. او لا الحاله الثانيه فاش كيخرج من البروسيسور هو يعني الا كان كيطلب شي بيريفيريك ديال اخر اللي ما كانش واجد، دونك اوتوماتيكمون كيخصو يخرج حتى يوجد هذاك لونطري سورتي ديالو، عاد يمكن له يعني يكمل في المعالجه. دونك هادو جوج حالات فاش كيخرج الا كنا في الحاله ديال سون ريكيزيسيون، يعني ما كيديرش لا ريكيزيسيون، ما كيطلقش البروسيسور، ما كيطلقش. Dans le cas contraire, les avec réquisition, le processus élu perd le processeur également. Quand فوقاش quand un processus يعني هو كيتعالج ولكن كاينه افيك ريكيزيسيون اوتوماتيكمون يقدر، كاينه امكانيه باش انه واخا كيتعالج غادي يخرج من البروسيسور ما يبقاش كيتعالج. فوقاش quand un processus ayant un cycle d'exécution inférieur au temps processeur restant de processus élu كيجي شنو مالو vient d'entrer dans la file d'attente des prêts. دونك فاش كيجي واحد البروسيسوس كي عنده مده ديال ليكزيكسيون اقصر من هذاك البروسيسوس اللي راه في الحاله ايلو اللي كينوصل البروسيسور، دونك جا واحد البروسيسوس اخر اللي دوموند واحد كيطلب واحد المده قصيره ديال المعالجه، وجا في لا فيل داتونت اوتوماتيكمون كيخرج. خصو هذاك غادي يخرج هذاك البروسيسوس اللي كاين في الحاله ايلو في وسط البروسيسور وكيدخل بلاصتو هذا البروسيسوس الثاني اللي كيطلب مده ديال المعالجه اللي هي مده قصيره. متفقين؟ Le processus élu dans ce cas sera mis dans la file d'attente. يعني واخا راه كان في المعالجه كيرجع هو لا فيل داتونت، هذاك البروسيسوس اللي كان في المعالجه اوكي كيرجع لا فيل داتونت. Donc le processus élu dans ce cas sera mis dans la file d'attente des éligibles. Voilà.
كيرجع لا فيل داتونت اي لو بروسيسور est alloué au processus qui vient d'entrer. دونك هنا لو بروسيسور كيمشي لهذاك البروسيسوس الثاني اللي عاد دخل وعنده مده معالجه اقصر من هذاك اللي كان كيتعالج. اوتوماتيكمون كيطلقوا كيسمح في هذاك اللي كان كيتعالج وكيمشي لهذاك اللي عنده مده معالجه اقصر كيعالجو هو الاول قبل من هذاك اللي كان كيتعالج، واخا هذاك راه كان داخل البروسيسور. اذا في هذه في الحاله الثانيه كما قلنا ديال السيستيم الا كان يعني كيخدم افيك ريكيزيسيون. اما الا كان كيخدم الا كان لو سيستيم كيدير سون ريكيزيسيون يعني ما كيطلقش اوتوماتيكمون اي بروسيسوس دخل، خصو يسالي المعالجه ديالو عاد كيدخل اي عاد يعني كيقلب على الاخر اللي هو عنده مده معالجه قصيره. اما في الحاله الثانيه اللي سون افيك ريكيزيسيون لا، واخا يكون راه كيتعالج واحد البروسيسوس داخل البروسيسور وجا واحد البروسيسوس في لافيل داتونت اللي عنده مده معالجه اقصر منه، غادي يخرج هذاك من البروسيسور ويدخل هذاك اللي عنده مده معالجه اقصر باش يتعالج. دونك غادي نشوفوا هذا الشيء في لي زيكزامبل يعني باش يوضح لنا اكثر. الوغ دابا غادي نشوفوا لي كاركتيرستيك ديال هذا الالغوريثم دوردونونسمون اللي هو هذا لوردونونسور اللي هو الفيرست شورتيست جوب فيرست. عنده جوج ديال لي كاركتيرستيك. الكاركتيرستيك الاولى سي اوردونونسور بو اتر افيك او سون ريكيزيسيون. هنا اؤكدها سيل فو بلاي، ردوا البال. هاد اس جي اف قدرت تطلب منك افيك ريكيزيسيون كاينه المعالجه ديالها بطريقتها، سون ريكيزيسيون كاينه المعالجه ديالها بطريقتها. اذا خصنا نعرفوا بلي الاس جي اف كاين فيه جوج ديال لي سيستيم، كاين ان سيستيم افيك ريكيزيسيون وان سيستيم سون ريكيزيسيون، وغادي نشوفهم في لي زيكزامبل. دونك خصكم تردوا لهم البال واش كنهضروا على افيك ريكيزيسيون او بيان على سون ريكيزيسيون. متفقين؟ ماشي بحال الاف فيرست كان فيرست سيرف اللي عنده يعني منهج واحد ومنهجيه وحده باش كيخدم. كذلك لو اس جي اف voilà, implémentation difficile car il n'existe aucune manière pour connaître le cycle suivant du processeur. فوالا دونك هنا دونك لامبليمونطاسيون ديفيسيل علاش؟ لانه البروسيسور يقدر يكون خدام مع واحد البروسيسوس كما قلنا قبيله اوتوماتيكمون في اي لحظه غادي يقدر يطلقوا. علاش؟ يقدر يجي واحد البروسيسوس اللي هو اقل منه في مده المعالجه اوتوماتيكمون غادي يطلق هذاك البروسيسوس اللي كيعالج ويدخل هذاك البروسيسوس الجديد. اوكي دونك ولهذا فما كايناش شي منطق عنده في المعالجه. دونك ما نقولوش ماشي منطق ولكن نقولوا يعني ما يمكنلكش تعرف اش من البروسيسوس اللي غادي يسالي الاول لا. دونك في اي لحظه واخا يكون واحد البروسيسوس خدام اوتوماتيكمون يقدر يجي بروسيسوس اخر اللي هو اقل منه ويوقف هذاك البروسيسوس اللي راه في المعالجه ويرجع للور دونك ويدخل بروسيسوس اخر اللي اقل منه، وتقدر تستمر هذه العمليه على عده بليزيور بروسيسوس تدار لهم نفس القضيه، وبذلك ما تعرفش شكون البروسيسوس اللي غادي يسالي الاول. دونك الى بقات عندنا هذه القضيه طولات مثلا دونك وكيرجعوا اي بروسيسوس دخل يقدر يرجع عاود لافيل داتونت، ماشي بالضروره دخل صافي غادي يسالي دونك يعني المعالجه ديالو. متفقين؟ ولهذا كنقولوا دونك يعني لامبليمونطاسيون الي ديفيسيل. هذا هو علاش قلنا هذه القضيه. فوالا دونك هذا كل ما يتعلق بهذا الجانب ديال هذا شورتيج جوب فيرست، هذا الالغوريثم دوردونونسمون. والى لاحظتوا دونك حاولت نديرهم باختصار، والا كاين اشياء اخرى ممكن نناقشوها هنايا، ولكن انا الاساس بغيت نمشي للهدف اللي هو نفهموا كيفاش نتعاملوا به. ومستقبلا اللي كان عنده دار فيكم تخصصات اخرى ولا تخصص في هذا يعني زاد كمل لي زيتود ديالو راه غادي يشوف اشياء اخرى في هذا الالغوريثم. حنا اليوم كنشوفوا غير بشكل يعني مختصر وناخذوا اهم الاشياء. اذا غادي نشوفوا في الفيديو الاخر غادي نشوفوا كيفاش غادي نطريطيو هذا الالغوريثم دوردونونسمون اس جي اف اللي هو يعني عفوا مع هاد لي بروسيسوس غادي نشوفوا كيفاش نطريطيوه هاد لي بروسيسوس بالالغوريثم شورتيست جوب فيرست، وغادي نصاوبوا ما يسمى بالدياغرام دو غان. ثم من الدياغرام دو غان كما شفنا في الفيرست كام فيرست سيرف غادي نصاوبوا نوصلوا للتي ار اي اللي غادي يعطيونا تي ار ام، ثم غادي نصاوبوا للتي ا اي اللي غادي يعطيونا تي ا ام. دونك تي ار ام اللي هو طون دو ريبونس موين، و تي ا ام اللي هو طون داتونت موين. دونك الى هناك، السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.